السلام عليكم المشاهدين، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. راه طلت عليكم دابا نبان ان شاء الله. راه غير عندي واحد لوبيراسيون داكشي باش ما تنبانش، ودابا نبان. تنشكركم بزاف على المشاهدة ديالكم وسمحوا لي وشكرا بزاف. تحية لكم واحد واحد. نوريكم كيفاش داير الجو عندنا هنا في لاسويس. مرحبا بكم لاشين داغلي سويس.